ايه ده انا خفيف قوي يا جماعه. تعرف تتني الكوين ده؟ عنده عضلات يا جماعه، ها فممكن يضرني ولا حاجه. طيب تعرف ترفعني بس من هنا من هنا عشان تبقى اسهل لك يعني. ايه ده انا خفيف قوي يا جماعه. ايه يا عم مش فاهم انت بتقولش ولا ايه؟ بس انا لسه متمرن عندكم هنا يعني، اخدت حاجه كده. تلاش. طيب ممكن تمسكها تاني بس بالراحه جدا. تمام. استنى بالراحه، ركز في عينيا جامد، ركز جامد. ها حاول ترفعني كده. ايه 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 في اللي حصل؟ اكلت ولا ايه؟ ركز في عينيا جامد بس ارفع بقى. طب ايه؟ جابت عارف ايه؟ ها ايه اللي حصل؟ هتيجي؟ لا مفيش خالص. بس انا خلاص رجعته تاني. تمام. حاول ترفع تعرف ترفع. تمام. انا بطلع معاك اهو. لا عرف اهو. بص بقى في عينيا جامد تاني كده مش تعرف. دول مفيش خالص. مفيش خالص. اول مره تحصل. اول مره تحصل؟ ده حقيقه. طب ايه ده؟ طب بسبب ايه؟ بسبب عينيا ولا بسبب ايه؟ مش عارف بصراحه بس ممكن ممكن ايه؟ لا يا عم كل ده خدعه يا جماعه بجد. انا معايا هنا ايه؟ قلم وايه ده؟ عملات معدنيه مصريه ولا ايه؟ كلها مصريه، كل العملات بتاعت زمان ودلوقتي. افتح ايدك. ايوه ايد واحده، مش مهم اللي وقع اهو. في حاجات كتير قدامك صح؟ اهو كذا حاجه، اختار منهم حاجه بايدك التانيه. تحب تختار انهي؟ يعني اختار واحده. مش عادي يعني؟ هو اختار دي ماشي. هي ممكن تحطهم تاني كلهم هنا جوه. كان ممكن يختار جنيه او نص جنيه او اي حاجه. امسك ده. عايزك دلوقتي تكتب عليها اي حاجه مميزه انا اكون عمري ما توقعتها قبل كده يعني، عشان ما تقولش ان انا بدلت الجنيه يعني. سوري ده ايه؟ ده 50 قرش. 10 قروش. 10 قروش ماشي. 10 قروش. اكتب عليه اي حاجه مميزه. خلاص تمام. كتبت ايه؟ اسم. كتبت اسم. ممكن توريه للكاميرا كده. ايوه كده باين. ارجع لورا شويه. باين ها؟ بس كده خلاص. انت كتبت اسم عليه ها؟ هات القلم كده. انا ينفع ابدل الكوين ده لان انا يعني انتوا ممكن تاخدوا سكرين شوت للاسم ده عشان تشوفوا بنفس خطه ولا لا. دلوقتي انا مش انت عندك عضلات ها؟ يعني انا ما عنديش. ماشي. ممكن اخفيها لك دي، خلي بالك. لا خلي بالك والله تعبت فيها قوي والله. حاول. عايزين نشوف بقى عضلاتك. تعرف تتني الكوين ده؟ لا طبعا. لا حاول يعني وريني عضلاتك يا عم. لا ارجع لورا شويه عشان نشوف. ايوه كده اتني جامد جامد. لا صعب طبعا. ايه؟ صعب. جامده؟ لا عايزين نشوف عضلاتك يا عم. ايه؟ صعب ها؟ طبعا صعب جدا. ممكن عايزين دي بنت مين؟ بنتك؟ ماشي. تعالي بص انا هعمل كده. تعالي اقف هنا ولا اقول لك خليكي اي حاجه. خليكي زي ما انت عشان ما تقولش انا بدلت حاجه. افتحي ايدك، اقفلي على الكوين، دوسي جامد. ثانيه واحده. بصي انا هديكي هديه جامده، هديكي اللي انت عايزاه، فلوس او اي حاجه براحتك، بس عايزك تكوني انت الساحره دلوقتي. ممكن تيجي تقف ما بيننا. دوسي جامد. بص اعملي ايدك كده، هي اللي هتتني الكوين. انت عندك عضلات ها؟ مش بالعضلات يا جماعه. صح. ارفعي ايدك لفوق، دوسي جامد، حاولي تتنيها. لو نتنيتيها انا هديكي هديه. دوسي جامد قوي. بس هعمل كده التانى. ثانيه. التانى يا جماعه. التانى. برافو عليك يا فندم. ثانيه واحده. بس هو نفس الاسم، بس طبعا القلم مسحه شويه. هو نفس الحاجه. تمام. اتاكد ان هو نفس الكوين. هو بجد؟ هو ولا تبدل؟ لا هو. طب انت ايه؟ ده هي ايه؟ ان شاء الله. انا عايزين هديه. عايزه هديه ايه؟ انا بهزر عشان تبنيها. دلوقتي انت اخترتي ورقه بعينيكي صح؟ انا عارف انت اخترتي كام؟ لا. وانت كمان اخترتي صح؟ نقول مع بعض بعد ما يعد 1 2 3 كل واحد يقول انت اخترت كام. 1 2 3. 6.
لا ثواني بص الساعة مظبوطة على 6. تعالى ايه؟ دي الساعة بتاعتك كمان. كمان اتفقت معاك في حاجة؟ لا لا طبعا بجد لا خالص. لا والله لا. كل ده يا جماعة خدعة وفن اسمه فن الخداع، والبنت دي هي فعلا تنته. ها عايزة الهدية؟ هي بس بتقول لي يا جماعة أي حد عنده هدف ممكن يعمل أي حاجة بجد. شكرا واشوفكم في الفيديو اللي جاي. سلام.